أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أية مثل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد أية مثل سؤال بسيط، ذا شو المهم في روح النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ أفشو في ثيدي شقع سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى ما قرث أيث مثلا جوهر الحياة يسيك تعيش الإنسان ذيني يغدي بوش بيحنا النبي صلى الله عليه وسلم يزدي في كسيدي ربي ذا الرسالة يقول يغزيد ذا شو ذات مكارم الأخلاق اتصرف جان سيجنق الصفة يقول هنا يسعو الإنسان باش هذه الإنسان لقد يسعو مكارم الأخلاق. يقرأ النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. يندي شقعيد سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى ما قلت كان يتمثل دقيلا أسلوب حصر والقصر ولا شفشوا في دي شقع النظام مرة حاشا مكارم الأخلاق يقول ياخذ الصرف جام باش هذي ربي الأمة ينس ما هذي نظام مكارم الأخلاق هذي عيش العبد ذي الحلال هذي أخرى حرام ولي تسكرارا ولي تكدفارا ولي خدعارا ولي تضرارا ولي تذكر الوالدينيس وتصدر الجيرانيس وتخيف على الوعد وليسترى الربا وليسترى الرشاوية وليسمى قيرة غير الحرام وليخدم على الفواحش بالمنكرات والسافيسة يهضر مسلاي العاين الجوارح اسم مرة كوي أثني تستخدم الوين دينا ربي عزيز سبحانه وتعالى كان يتمثل. إذن مكارم الأخلاق ذوقين إذ اللب من الإنسان باش العبد الخدير مكارم الأخلاق. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم خلقا. أنا وين يحمي النبي صلى الله عليه وسلم أنا واتي قرب الناس يوم القيامة وين يسعان مكارم الأخلاق باش وين يسعان الشيم باش وين يسعان الدريان باش وين يسعان الصحام ماشي وين يكسر مرة مشارق الأرض ومغاربها. لا ماشي إذا نشتاقين تقربين غير سيدي ربي ولكن بمكارم الأخلاق الإيمان وكذا العمل الصالح. يقول سيدي ربي وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. إذن ذا شو أري قربني غير سيدي ربي أري قربني غير النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن أحاسنكم خلقا. يقرد الرسول صلى الله عليه وسلم إن الرجل لا يبلغ بحسن خلقه درجة الصائم القائم. إند عبد إند أثير في سيدي ربي درجة وين يتصوم من عام 12 شهر يحب سارة وين يتظل عام 12 شهر يحب سارة سوى شو الأخلاق مكارم الأخلاق الصفات العاجين صرف جام كجنة. يقول صلى الله عليه وسلم أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. أكثر قوين مرة أين يسكشى من العبد غير الجنة ذا شوث أكثر وين يتسقى ربي وين يسعى مكارم الأخلاق. أي مثل الأمة يسعان مكارم الأخلاق يتصربان سقاد يفرارني دونيث أي خطر تخدم الصلاح وتستفسد إذن دايما دلو يتسيين. يقرد أحمد شوقي رحمه الله إنما الأمم الأخلاق ما بقيت فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. أتقيم الأمة وتذوم الأخلاق الصرف قلعين ولكن ماذا قلنا فروح وسعر الأخلاق أتنقارضوا يقراريش حشر بحر فروح كان البنين المكارم الأخلاق دايما يتسيين ولكن ما ولاش مكارم الأخلاق حشر درم على يدرم من دايفو أكن يبغي كان يتمثل. إذن باش أنا في ثمورتنا ما نحمي ثمورتنا إيه قاعد نصور بيه إيه قاعد نسعو مكارم الأخلاق
كل يوم ذي جرز ذوار ويساتني دي ربي في فريد النبي صلى الله عليه وسلم وتذكر الوديني ساتني يرفض ما كان في دربان اسمي يا خير هذي جرز الجيراني نس هذي عيش دي حلالت ذي ندي ساس دي نس ودي سكشمر حرام غير وخميس هذا ربي الرويس دي حياي وذي خدم الدين سكني ربي ذي حق وذي الزال وذي زكي وذي يظم وذي حوج وذي يسحو مكارم الاخلاق سوى نشتاقن اذي يتسرجوا الرحمه ربي يتسرجوا الجنه اغشك تضرب جميعا اذن يثمثن العلم بلا مكارم الاخلاق وتسيرها لا التكنولوجي بلا مكارم الاخلاق اذا الخساره تخدم لا كل إدي حفاظنا العلم يسار يروح العبد ديالو باقي ذي اروح باز على بولونجيري يسكن فريد باش ديالو باقي تنس ولكن يستعلم على مكارم الاخلاق وانا ماشي لاكوي اذن ما نحمي ثمرتنا نبغى نرفد الى كان تصور بهم كل يوم اذيع الجمانيس الرزق على ربهم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها أحوثي وذي في مسل البحرين يقول ذاتها رزقيس يصوض السيدي ربي رزقيس وذي تسارع وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها كل يوم ذي السيدي ربي رزقيس وتسوى ذرا خذ بالأسباب اخذم أتنفعض يا عباد ربي فيك يخلق خير الناس انفعهم إذا قال صلى الله عليه وسلم تشكي يضغف سيدي ربي عايش استحيالت تخمض الفرائض انك تقوى سيدي ربي ورتقوى ذلك سوفي سيدي ربي كيجعل السعيد دي الدنيث وكيجعل السعيد دي الآخرة أرجع يا ربي من المؤمنين حق الإيمان أيث مثل ماذا قلنا نكوني ونصور برا ماذا قلنا ونسعى مكارم الأخلاق ورسع أيضا دارنا دائما تصبوا غير تصبوا أرجع يا ربي من المؤمنين حق الإيمان غير سقر بمكارم الأخلاق هذه محور بالشيطان قويونا أغدي يا ربي غير الدين صردا جميلا أرجع يا ربي من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.